متابعين قناة الثورة العالمية الكبرى، أصدقاء على الحساب الخاص، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بهذه الحلقة إن شاء الله من برنامج بيان سوف أتكلم عن قضية مهمة جدا، وهي وهم الحل السياسي القادم من النظام العالمي. وهم الحل السياسي القادم من النظام العالمي لدول منطقة الشرق الأوسط مع ليبيا واليمن. أخواني، أعيد وأكرر، أي حل سياسي يأتي من النظام العالمي هو 90% لمصلحة النظام العالمي وأدوات النظام العالمي داخل كل دولة، و10% لمصلحة الشعوب. 10% لمصلحة الشعوب. تعالوا لنرى، هل ما يقدمه النظام العالمي هو حل سياسي أم هو كذبة؟ أخواني، قلت في حلقات سابقة بأن النظام العالمي يتحكم بالدولة بعناصر القوى الأربعة الداخلية، وهي قوة عسكرية، قوة مال اقتصادي، قوة مال سياسي، والإعلام. هذه العناصر الأربعة أخواني يتحكم بها النظام العالمي ليتحكم بالشعوب وبكل سلطات الدولة. سوف أضع سوريا كمثال. اليوم من يتحكم بالشعب السوري على كل الجغرافيا السورية هي القوى العسكرية. هذه القوى العسكرية هي تابعة للنظام العالمي. بشار الأسد تابع لروسيا وإيران، جولاني والجيش الوطني تابع لتركيا، قسد تابعة لأمريكا. هذه القوى العسكرية هي من تفرض كل شيء على الشعب السوري. الظلم والفساد والإفساد وكل شيء يمر به الشعب السوري بسبب هذه القوى العسكرية. عندما يريد النظام العالمي حل سياسي في سوريا، سوف يقول لهذه القوى العسكرية الانتقال إلى مرحلة الاحتياط، ويصبحون أخوة، ويصبح جيش وطني وجيش السوري العربي، تحت كل هذه المسميات التي حقيقة هي ليست صحيحة. تصبح هذه القوة ذاتها بانقساماتها بأيديولوجياتها تصبح جيش وطني ويصبح بالاحتياط. ماذا يأتي بدل هذه القوة العسكرية؟ تأتي قوة حزبية سياسية. هذه القوة الحزبية للأسف سوف يكون لدينا حزب يتبع تركيا، حزب يتبع إسرائيل، حزب يتبع أمريكا، حزب يتبع روسيا، حزب يتبع إيران، حزب يتبع فرنسا، حزب يتبع الموزمبيق. سنجد كل الدول لديها أحزاب في سوريا. طيب لماذا؟ لأن الحل السياسي القادم من النظام العالمي أخواني مبني على ماذا؟ مبني على الديمقراطية الليبرالية. طيب، الديمقراطية الليبرالية على ماذا تعتمد أحزاب، انتخابات، أكثرية سياسية تحكم أقلية سياسية. فإذا القضية ليست قضية حل سياسي، القضية هي استبدال القوة العسكرية بالقوة السياسية، استبدال قوة عسكرية بقوة سياسية لمصلحة النظام العالمي. أين الشعوب خارج المعادلة. شعوب منطقة الشرق الأوسط تعيش بحالة يرثى إليها مع ليبيا واليمن. للأسف نحن خارج المعادلة لأن الديمقراطية الليبرالية تجعلنا خارج المعادلة، تجعلنا حقيقة خارج المعادلة. لماذا أنا أؤكد على الديمقراطية أخواني؟ قلت سابقا بأن الديمقراطية هي أداة الحكم. الديمقراطية بشكل عام هي من تحدد العلاقة بين السلطة التنفيذية والسلطة التشريعية، هي من تحدد كيفية تكوين السلطة التنفيذية والسلطة التشريعية، هي من تحدد ممن تتكون السلطة التشريعية والسلطة التنفيذية. الديمقراطية هي تفعل كل شيء مهم وخاص بالسلطة التنفيذية والسلطة التشريعية. لذلك يعتمد النظام العالمي دائما الديمقراطية الليبرالية، لأنها تتشكل من أحزاب، انتخابات.
هيئة أكثرية سياسية تحكم أقلية سياسية. إخواني، النظام العالمي الرأسمالي يستطيع أن يتحكم بالأحزاب فقط، بالأحزاب فقط. هو ممكن يدعم حزبين أو 3 أو 4 أحزاب، أو كما نقول النظام العالمي قسمين، شرقي وغربي، كل قسم يدعم حزب، ويصبح التنافس وتصبح شعوب الدولة أو شعب الدولة أو شعوب المنطقة الشرق الأوسط للأسف هي ضحية صراعات سياسية، ضحية صراعات سياسية كما يحدث في تونس. إخواني، صراع ما بين علمانيين وبين إسلاميين، وللأسف من يدفع الثمن؟ يدفع الثمن الشعب. إلى هذه اللحظة لم تتشكل الحكومة، إلى هذه اللحظة لم تتشكل حكومة في تونس، لأن السلطة التشريعية لابد أن تعطي الثقة للحكومة، لابد أن تعطي الثقة للحكومة. لذلك كل الحلول التي سوف تأتي من الخارج أداة الحكم تبعها الديمقراطية الليبرالية. سوف تجتمع اللجنة المصغرة في جنيف، اللجنة الدستورية. طيب، السؤال البديهي: ما هي خيارات هذه اللجنة؟ ما هو نوع الدستور أو نوع الدولة التي تريدها هذه؟ إخواني، لدينا عدة خيارات: نظام رئاسي، نظام نصف رئاسي، نظام برلماني، جمهورية رئاسية فدرالية، جمهورية برلمانية فدرالية، لا مركزية إدارية، لا مركزية سياسية، لا مركزية مالية. كل هذه الخزعبلات من يديرها؟ الديمقراطية الليبرالية. يعني هذه هي الاحتمالات التي سوف اللجنة الدستورية تقدمه للشعب السوري. كل هذه الاحتمالات تديرها الديمقراطية الليبرالية. الديمقراطية الليبرالية إخواني شعب ينتخب سلطة تشريعية من الأحزاب فقط. الأكثرية كما قلنا الحزبية تشكل سلطة تنفيذية وتستولي على السلطة التنفيذية والتشريعية على مبدأ حكم أكثرية سياسية لأقلية سياسية، وممكن أن تتوافق الأحزاب وتشكل سلطة تنفيذية، وهذه تسمى الاستبداد الجماعي. هنالك استبداد الحزب الواحد وهناك الاستبداد الجماعي، عدة أحزاب تتوافق وتستبد بالشعب وتتوزع الحصص والمكاسب والمناصب، وتبقى هذه الأحزاب هي المسيطرة على كل شيء. هذا يسمى استبداد جماعي. وهنالك استبداد الحزب الواحد. طيب، كل هذه العملية أين الشعب؟ الشعب غير موجود، هو فقط ينتخب. إخواني، هو فقط ينتخب ويخرج خارج المعادلة، وتصبح الأحزاب تعمل لمصالحها الخاصة ومصالح أجنداتها الخارجية، بينما الشعوب دائما هي من تدفع الثمن. اليوم رغم هذه الحالة المأساوية في منطقة الشرق الأوسط وليبيا واليمن، هل يجب الشعب أن يقبل بأي حل سياسي؟ الحقيقة لا يمكن القبول بأي حل سياسي. إخواني، نحن في هذه المنطقة دفعنا ثمن الحرية والكرامة ودولة القانون ودولة العدالة ودولة الإنسانية ودولة الكرامة، دماء زكية وطاهرة، دماء زكية وطاهرة. لا يمكن إعادة بناء هذه الدول على أسس الديمقراطية الليبرالية، لا يمكن. إخواني، لا يمكن إعادة بناء الدول على أسس الديمقراطية الليبرالية الفاسدة والمفسدة. لذلك لابد من شعوب هذه المنطقة أن تقف يد واحدة ضد الحل السياسي على أسس الديمقراطية الليبرالية. اليوم هل أقبل أنا شخصيا بحل سياسي؟ نعم، أقبل بحل سياسي. هل تقبل بحل جنيف، بيان جنيف؟ أقبل ببيان جنيف على أسس الديمقراطية الحكم الرشيد، ولكن لا أقبل به على أسس الديمقراطية الليبرالية. أقبل بقرار 2245 على أسس ديمقراطية الحكم الرشيد، ولا أقبل به على أسس الديمقراطية الليبرالية. إخواني، أكبر دليل على أن الديمقراطية الليبرالية وفكر النظام العالمي فاسد ومفسد، انظروا إلى انتخابات رئيس مجلس الشعب في سوريا، كيف تم انتخاب رئيس المجلس في سوريا، وانظروا إلى انتخاب نصر الحريري، نفس الطريقة، نفس التفكير، نفس المنهج، لأن كل هؤلاء أدوات للنظام العالمي. أدوات النظام العالمي تأخذ الفكر العام من
المنبع هو النظام العالمي الرأسمالي إخواني. يعني لا أحد يظن إذا ذهب بشار سوف يأتي بأفضل من بشار، كلهم سواسية، كلهم سواسية. وأنا أعلم أن هنالك نخبة لديها أحزاب ولديها مال وتدعو الناس أنه سوف يذهب بشار الأسد وسوف يعود ياسمين دمشق، وللأسف نحن ننتقل. وهذه التوصيف الحقيقي. الحل السياسي الذي يأتي من الخارج بدون موافقة الشعب هو مجرد استبدال القوى العسكرية بقوة الأحزاب السياسية. إذن استبدال قوة عسكرية بقوة سياسية. طيب ممكن شخص يقول يا أخي نحن راح يعملوا لنا استفتاء على الدستور اللي جاي. نعم راح يعملوا لك استفتاء. أنت راح تستفتي على دستور بكل قناعتك أنت كمواطن عادي لم تعلم أو لا تعرف حقيقة الخدعة الديمقراطية الليبرالية، سوف تقول نعم. لكن هناك فرق إخواني بين الديمقراطية الليبرالية وديمقراطية الحكم الرشيد. ديمقراطية الحكم الرشيد تجعل الشعب هو أساس الحل، تجعل الشعب هو مصدر السلطات، تجعل الشعب دائما هو القمة، والأحزاب في خدمة الشعب والسلطات في خدمة الشعب. بينما الديمقراطية على العكس تماما إخواني، يصبح الشعب في خدمة الأحزاب، إن كان حزب البعث وإن كان غير حزب البعث. وهذا واضح حتى في المحرر الذين هم خارج سيطرة بشار الأسد. للأسف الشعوب هي بخدمة الأحزاب التي تسيطر على المحرر، وبخدمة الفصائل التي تسيطر على المحرر. وكذلك في قصر، في منطقة قصر. فإذا لابد أن تعلم الشعوب بخطورة هذا الأمر. أي حل سياسي على أساس الديمقراطية الليبرالية هو حل فاسد ومفسد، ولا يمكن القبول به بتاتا. لا يمكن نعيد استبداد الأحزاب بالشعوب، إن كان استبداد جماعي أو استبداد الحزب الواحد. إخواني، طريقة النظام العالمي على الشكل الآتي: دولة 10 ملايين نسمة. النظام العالمي لا يستطيع أن يتحكم ب10 ملايين نسمة. ماذا قال تعددية سياسية حزبية. أصبح لدي 200 حزب يمثلون 10 ملايين. 200 حزب. طيب 200 حزب، النظام العالمي لا يستطيع أن يتحكم ب200 حزب. ماذا قال انتخابات حرة ونزيهة، واجعلوا الشعب هو من يختار من يمثله. أصبح الشعب يختار 7 أحزاب أو أكثر شيء 10 أحزاب في السلطة التشريعية. تخيلوا، من 200 حزب 10 أحزاب فقط. نعود ونقول أيضا النظام العالمي قال لا يتحكم ب10 أحزاب. طيب ما هو الحل؟ وضع فكرة أكثرية سياسية تحكم أقلية سياسية، واستطاع أن يقسم 10 أحزاب ربما إلى حزب يملك الأكثرية، أو حزبين يملكون الأكثرية، أو 3 أحزاب يملكون الأكثرية. تخيلوا، استطاع تقليص 10 ملايين نسمة ب10 أحزاب. يعني 10 أحزاب يعني 10 أشخاص هم رؤساء الأحزاب، يمثلون كل شيء، يمثلون 10 ملايين نسمة، يمثلون هم السلطة التنفيذية والسلطة التشريعية والسلطة القضائية بيد 10 أشخاص فقط لا غير. هل هذه دولة؟ هذه ليست دولة. وعندما يصبح أي خلل، الشعب لا يستطيع أن يتدخل. الصراع بين العلمانيين والإسلاميين في تونس، الشعب التونسي لا يستطيع أن يتدخل. للأسف هو سوف ينتظر انتهاء الدورة الانتخابية ليعيد ويكرر الانتخابات ثم تشكيل سلطة تشريعية أخرى. للأسف كما قلنا إلى هذه اللحظة لم يتم تشكيل حكومة في تونس، لأن الحكومة لابد أن تأخذ الثقة من المجلس النيابي. فإذا أي قرار أو حل سياسي لمنطقة الشرق الأوسط مبني على أسس الديمقراطية الليبرالية هو حل فاسد ومفسد، وهو عبارة ليس حل سياسي إخواني، هو استبدال القوى العسكرية بقوة الأحزاب السياسية.
قوة الأحزاب السياسية. دائما سوف يكون الحل على أسس ديمقراطية الحكم الرشيد. عندما يكون الحل على أسس ديمقراطية الحكم الرشيد لا يستطيع أحد أن يقول للشعب أنت خارج المعادلة بتاتا. لماذا؟ لأن في ديمقراطية الحكم الرشيد إخواني الشعب هو مصدر السلطات، مصدر السلطات التنفيذية والتشريعية. لأن القاعدة الأساسية الفصل التام بين السلطتين التنفيذية والتشريعية فصل قطعي تخصصي وأيديولوجي. فإذا السلطة التنفيذية ينتخبها الشعب بشكل مباشر بشقيها الرئاسي والوزاري ويأخذ الثقة مباشرة من الشعب. السلطة التشريعية، وهذه أهم نقطة إخواني، أهم نقطة وأهم فارق ما بين الديمقراطية الليبرالية وديمقراطية الحكم الرشيد، مما تتكون السلطة التشريعية في ديمقراطية الحكم الرشيد. وهنا أهم قضية في بناء الدولة، أهم قضية في بناء الدولة مما تتكون السلطة التشريعية. إخواني في ديمقراطية الحكم الرشيد 60% مجتمع مدني وأهلي بدائرة فردية، بدائرة فردية. 60% مجتمع مدني وأهلي بدائرة فردية من عدد مقاعد مجلس السلطة التشريعية. 40% أحزاب ليس لها تمثيل في الفريق الرئاسي على مستوى الدائرة المتوسطة المحافظة، المتوسطة المحافظة. فإذا مما يتكون السلطة التشريعية في ديمقراطية الحكم الرشيد تتكون من جميع فئات الشعب، تتكون من جميع فئات الشعب. بينما السلطة الديمقراطية الليبرالية تتكون السلطة التشريعية من أحزاب. الأحزاب إخواني لا تمثل الشعوب، الأحزاب لا تمثل الشعوب يا إخواني. هذه حقيقة يجب أن يعرفها الجميع بأن الأحزاب لا تمثل الشعوب. لذلك لابد أن تكون أهم سلطة في الدولة هي تمثل الشعب ولا تمثل الأحزاب. لذلك لابد أن نكون يد واحدة في كل منطقة أو دول الشرق الأوسط كشعوب، لنقول للنظام العالمي نحن هنا. الشعوب اليوم في منطقة الشرق الأوسط وليبيا واليمن لا تستطيع أن تقول للنظام العالمي وأدوات النظام العالمي كفى إلا عندما تقول نريد ديمقراطية الحكم الرشيد. عندما يقول الشعب نريد ديمقراطية الحكم الرشيد انتهت القضية إخواني. لأن سيستم الدولة وكيف تبنى الدولة وكيف تبنى سلطات الدولة هي لمصلحة الشعب وواضحة بكامل التفاصيل، بكامل التفاصيل. لذلك لابد أن نكون يد واحدة بإذن الله تعالى في ديمقراطية الحكم الرشيد، ولنطالب المجتمع الدولي بأن كل الحلول السياسية يجب أن تكون على أسس ديمقراطية الحكم الرشيد. بيان جنيف يجب أن يكون على أسس ديمقراطية الحكم الرشيد. قرار 2245 لابد أن يكون على أسس ديمقراطية الحكم الرشيد حتى يكون الشعب هو أساس كل شيء في الدولة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.